المعلم عم تضحكوا بوش الزباين. ما عم تضحك؟ زيادة راتب، زيادة راتب. طلبناه مشان مو تنعدم منه. زيادة راتب. خالصين. المرة الماضية اشتكوا علينا ما عم ضحك وش زبون، معلم ابن حرام خصم لي، شو اعمل؟ صباح الخير. بس شوف نحب نشرب غيره. سلامتك. انا عيني. شلون قهوتكم؟ بدنا شيء ثاني. شو عم بيصير معك؟ في شيء؟ لا والله ما شيء. على شو؟ والله المعلم عم تضحكوا بوش الزباين. نادي لك المعلم؟ مشان شو نادي لك المعلم؟ لا مو مشان شيء، مشان نادي له. عليهم، تعال. شو المشكلة؟ ها؟ بدنا اياك شباب. يلا. يا اهلا وسهلا. طلبتوني حضرتكم؟ شو المشكلة؟ أنا مسخرة؟ عامل شيء؟ ما عم تضحك؟ ما عم تضحك؟ ما عم تضحك؟ نفس المشكلة على الزباين على طول، ما عم تضحك بوش هاي ضحكة، هاي ضحكة. ليه كان يضحك بوش الزبون، بوش الزبون. ايه في مشكلة؟ لا بس هو نحن كان فكرة الضحك بوش الزبون، الابتسامة، تمام. الضحك. هيك تبلش ابتسامة، ورجيني لشوف يلا. زيادة راتب، زيادة راتب، زيادة راتب. لا بس هذا زمور خطر ألا. ايه شو المشكلة؟ لا بدي أعرف المشكلة. ضحك وش الزبون. صارت مسخرة. لك لا بلش تعديلي. لا بس شو المشكلة؟ ما عم بقدر أعرف أنا. مسخرة. لك لا يا عم، شو المشكلة؟ والله يا ريت. جبنا الحساب بسرعة. لك تفضل بس تعرف شو المشكلة؟ طلبتوني حضرتكم. طلبناك مشان مو تنعدم منه. شو بس شو المشكلة؟ شو المشكلة؟ لك بس هو قال لي انه كأنه ما عم يضحك وبشكر زيادة يعني. خلى فيها ما عم يضحك. لك شو المشكلة يا بدر؟ تعال عندي، تعال. الشباب تضايقوا. الاسلوب الثاني معناته. شو بنحب نشرب شباب؟ خالصين؟ جدية أكثر. خالصين؟ زيادة راتب. خالصين؟ شو الترتيب؟ أنا وقفت لك طلبوا الحساب. هاي المسخرة كلها وقفت لك إياها. لا هي بحد ذاتها مسخرة. ما عاد في مزح بلوب مع زبون، لا بعرفك ولا بتعرفني أبدا. حتى لما تفوت حتى لما تفوت هلا. بس تقعد شوي لو سمحت، تقعد شوي، اقعد شوي لو سمحت. ليش عم ليش هيك عم تعاملنا يعني؟ اهلا وسهلا شباب، هي الحساب. حبيبي نحن جايين على قهوة محترمة مو هيك يعني. مزح بيناتنا ما عاد في. انا بحترم حالك الاول. مزح ما عاد في. حبيبي يلا روح على شغلك لو صاحب المحل، يلا. من هنيك، هيك شوي. من هنيك طلع. تفضل. حطه من هنيك باحترام. طلع. باحترام. باحترام، حطيته باحترام، تفضل. يلا حاسبني خلينا نمشي، يلا اذا بتريد. حبيبي انت ايه ما عم تعرف تتعامل مع الزبون. ليش ما بعرف؟ ضحكنا بوشكم ما خلصنا. المرة الماضية اشتكوا علينا ما عم ضحك وش زبون، معلم ابن حرام خصم لي، شو اعمل؟ معلم. شو بدخلني انا؟ انا جاي هون نفذ اوامر معلمي، ما جاي نفذ اوامرك انت وياه. شو؟ فوت على الحمام ليك. زيادة راتب على الضحك. صار في مسخرة بالموضوع حبيبي. بعد ايه يا اخي بعد، نحن جايين نروق ولا شو؟ هلا بروقك، ترو معي لروقك. لك عم تقفل هلا. لك لا يا زلمه عم تمسخر والله، هدي شوي. خلص حاجة ان شاء الله ما تاخذوا. شوف قلب الحمام هنيك. طلع لي على التواليت، شفت المصور وين قاعد؟ انت اكبر قدر على يعني. البداية قاعد. ان شاء الله ما تواخذونا، حقكم علينا. انا منصة كاميرا خفية. شو كانت المنصة؟ والله ما بعرف. ان شاء الله لا تواخذونا. هلا ما حددنا عهودكم وين علينا. المشر. تفضلوا استريحوا، تفضلوا استريحوا. لا تواخذونا. حساب الشباب واصل على الاستاذ علي. حبيب قلبي. على راسي.